كانت الإمبراطورية البريطانية أكبر إمبراطورية في التاريخ من حيث المساحة، فضلا عن كونها واحدة من أقوى القوى العسكرية في العالم في ذروتها، من فرنسا النابليونية إلى جنوب شرق آسيا إلى الأمريكتين. اشتهرت بريطانيا العظمى بنجاحاتها المذهلة في ساحة المعركة، غالبا ضد أعداء أكبر بكثير وأفضل تسليحا. بالطبع لا يمكنك الفوز في كل معركة تخوضها مثل أي إمبراطورية أخرى قوية في التاريخ. تحتوي القصة الكبرى للإمبراطورية البريطانية أيضا على عدد غير قليل من الروايات عن الاضطرابات العسكرية الهائلة والكارثية. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 5 جيوش قاتلت الإمبراطورية البريطانية وفازت عليها. خامسا، حصار الكوت. دارت معركة الكوت خلال حملة بلاد ما بين النهرين في الحرب العالمية الأولى على بعد حوالي 100 ميل جنوب شرق بغداد. كانت الكوت آنذاك مدينة ذات أهمية استراتيجية بسبب قربها من النفط، وهو مورد من شأنه أن يغير الحرب إلى الأبد. في 7 ديسمبر عام 1915 حاصر الجيش العثماني المدينة محصنة من قبل قوى بريطانية قاومها حوالي 10,000 جندي، في حين تم تعزيزه لاحقا بوحدة إغاثة قاومها حوالي 30,000 جندي. إلا أن الحصار سينتهي بكارثة للبريطانيين. في حصار دام ما يقرب من 5 أشهر، قتلت القوات العثمانية على الرغم من تفوقها في العدد بشكل كبير أكثر من 30,000 جندي بريطاني، مما جعلها واحدة من أكثر الاشتباكات العسكرية دموية في التاريخ البريطاني. رابعا، الحرب الأنجولو-بيورا الأولى. يمكن اعتبار الحرب الأنجولو-بيورا الأولى المعروفة أيضا باسم حرب ترانسفالا الأولى للاستقلال امتدادا للتنافس البريطاني الهولندي العالمي في ذلك الوقت، على الرغم من أن البوير لم يكونوا في الواقع مواطنين هولنديين، في حين أنهم جاءوا في الغالب من سلالة هولندية وتحدثوا الهولندية كلغة أولى. شمل البوير أحفاد المستوطنين من جميع أنحاء أوروبا الغربية. بدأت التوغلات البريطانية في أراضي البوير قبل الحرب بوقت طويل، على الرغم من أن ضم ترانسفال في عام 1877 إحدى الأراضي التي يحكمها البوير هو الذي أدى إلى اندلاعها بالفعل. بدأت الحرب في شهر ديسمبر عام 1880، حيث وضعت الإمبراطورية البريطانية في مواجهة عدو مسلح ومدرب جيدا. كما يمكنك أن تتخيل من الموضوع العام لهذه القائمة، لم يكن الأمر جيدا بالنسبة للبريطانيين. تبين أن البوير كانوا أفضل بكثير في القتال في تلك التضاريس، حيث استخدموا الأسلحة النارية بانتظام للصيد، وكان لديهم أسلحة وتكتيكات أفضل بكثير أيضا. وكانت القوات البريطانية تواجه بانتظام مجموعات متحركة ومركبة من الرماة. انتهت الحرب بمعركة ماجوباهيل الحاسمة في فبراير عام 1881، عندما نجح البوير في اقتحام موقع ماجوباهيل البريطاني الذي يحرسه أكثر من 400 جندي. وقد فقد أكثر من 22,000 جندي بريطاني حياتهم خلال هذه الحملة، مع أكثر من 6,000 ضحية على جانب البوير. ثالثا، معركة الغزالة. يشير خط الغزالة إلى موقع الحلفاء شديد التحصين الذي تطور غرب طبرق، وهي مدينة ساحلية في ليبيا، خلال حملة شمال أفريقيا في الحرب العالمية الثانية. كان هدفها الأساسي هو السيطرة على المدينة التي كانت تحت حصار القوات الألمانية والإيطالية خلال المراحل الأولى من الحملة. وبحلول مايو عام 1942
1941 كان الجيش البريطاني الثامن يحرس الخط ويدافع عنه بالكامل تقريبا، وتم تشكيل مدرب بشكل خاص للقتال والاستطلاع في الصحراء، حتى لو كان ذلك لن يفعل الكثير لإيقاف آلة حرب المحور. وفي 26 من مايو تعرض الخط الذي يبلغ طوله 50 ميلا لهجوم شديد من القوات الإيطالية والألمانية بقيادة إروين روميل المعروف أيضا باسم ثعلب الصحراء لإنجازاته في هذا المسرح. حتى من خلال التقديرات المتحفظة فإن التشكيل البريطاني المكون من جنود من مستعمراتها وجمهورية فرنسا الحرة بلغ ما يقرب من 175 ألف شخص، وهو ما يفوق عدد قوات روميل بأكثر من الضعف. وفي حين أثبت المدافعون أنهم مقاومون بعناد، لم يتمكن الجيش الثامن في النهاية من الحفاظ على خطوط الإمداد، على عكس روميل الذي تم تزويده بانتظام من قبل مراكز القيادة الإيطالية في ليبيا وعبر البحر الأبيض المتوسط. وسقطت طبرق في 21 من يونيو، وحوصرت قوات الحلفاء المتبقية وأجبرت على التراجع عبر الحدود المصرية، وفقد أكثر من 50 ألف جندي حياتهم خلال هذه المعركة. ثانيا، معركة إساندلوانا. كانت معركة إساندلوانا أول اشتباك في الحرب الأنجولو زولو، وهو صراع كبير في الجزء الجنوب الشرقي من جنوب أفريقيا شارك فيه مملكة الزولو وبريطانيا العظمى. خاضت المعركة في 22 من يناير عام 1879، وستكون واحدة من أكثر الهزائم دموية التي تعرضت لها القوات البريطانية على يد جيش محلي. وعلى الرغم من تفوقها الكبير في التكنولوجيا العسكرية مثل تسلحها بالصواريخ وبنادق تحميل من أحدث طراز مقارنة بأسلحة المشاجرة القديمة مثل الحراب والرماح على جانب الزولو، فوجئت القوات البريطانية بالعدد الهائل من جيش الزولو. اللورد تشيلمسفورد الذي قاد الهجوم قلل إلى حد كبير من إرادتهم للقتال، وبحلول نهاية اليوم تم تدمير جزء كبير من القوة البريطانية. كانت أول معركة في الحرب الأنجولو زولو، وبينما هزم الزولو في نهاية المطاف بعد حملة استمرت 6 أشهر، لا تزال المعركة في إساندلوانا تحسب على أنها هزيمة بريطانية كبرى في أفريقيا في الحقبة الاستعمارية. لقد كان جزءا من الجهود البريطانية الأكبر لتشكيل كونفدرالية جنوب أفريقية في المنطقة، متحدية بشكل مباشر الحكم الذاتي لدول أفريقية متعددة ومتنوعة عرقيا مثل زولو لاند. أولا، معركة تاغ أركان. إن حملة شرق أفريقيا للحرب العالمية الثانية هي مرحلة منسية إلى حد كبير من الحرب، وربما كانت محقة في ذلك أيضا. كانت المنطقة التي يسيطر عليها البريطانيون في الغالب ذات قيمة استراتيجية قليلة لأي من الجانبين، على الرغم من أنها لا تزال تشهد بعضا من أعنف المعارك في الحرب خارج المسارح الرئيسية في أوروبا والمحيط الهادئ. كانت معركة تاغ أركان معركة مبكرة خلال الحملة التي دارت بين القوات الإيطالية والبريطانية في 11 من أغسطس عام 1940. لقد كان موقفا دفاعيا خفيفا، حيث لم يتوقعوا أن تغامر القوات الإيطالية حتى الآن في الأراضي التي تسيطر عليها بريطانيا من أجل موقع يمكن وصفه في أحسن الأحوال بأنه مضياف في بعض الأحيان. ومع ذلك كان ذلك رائعا للروح المعنوية بين القوات الإيطالية، والتي يمكن أن تكون مفيدة في أماكن أخرى. وعلى الرغم من تحصيناتها الثقيلة، تم اجتياح القوات البريطانية في أقل من 5 أيام، وإن كان ذلك بتكلفة عالية بالنسبة لإيطاليا. وعلى الرغم من ميزتها العددية، فقدت القوات الإيطالية أكثر من 2000
2000 جندي في ذلك اليوم، وبلغ عدد الضحايا البريطانيين حوالي 250 شخصا، حيث نجحوا في التراجع عن الموقع قبل اقتحامه. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.